السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في هذه الحصة الجديدة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب، وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحة والعافية. جات لكم اليوم فيديو جديد وبحيل الافكار مطبخية غتسهل عليكم الكثير. كنتمنى بالفعل انها تنال الاعجاب ديالكم وانكم تستافدوا منها، وكنشكركم بزاف على المتابعة وعلى التشجيعات الرائعة ديالكم. ما تنسونيش بلا لايك والبارطاج، واللي كيهمو الامر هو يكتشف الحيل وهاد الافكار. ما عليه الا الفيديو حتى الاخير وفرجة ممتعة. وغندوزو الحيل ديالنا ديال اليوم كما كتشوفوا معايا على هاد الجليدات هادو غير ب5 دراهم. غادي يسهلوا عليكم الكثير. خليكم معايا للاخر باش تشوفوا فاش غيفيدونا وفاش غنستعملوهم. وغادي ندوزو لاول استعمال. غندوزو لاول استعمال فاش ممكن تستخدموا هاد الجلده هذه، اولا المهم تسميوها كيف ما بغيتو. بالنسبه لتقديم الاكل، يعني فاش تقدموا هكا الاكل للابناء ديالكم ولا الاسره ديالكم، بالاخص اللي عنده هكا شي مائده ديال الخشب اولا ديال الزجاج ما ديالش العقل، ما عليكم الا تشريو هاد الجليدات هادو على حسب عدد الاشخاص وراهم كيبقاو معكم، وكتقدموا لهم اي حاجه بغيتوها بصحتكم وراحتكم. يعني كلشي كيبقى ثابت. لا بالنسبه للكؤوس، لا بالنسبه لاي حاجه انتم بغيتو تقدموها لهم، يعني اي حاجه بغيتو تحطوها راه كتدي عدد اللي هو معقول. يعني كتقدموا فيها الاكل بواحد الطريقه رائعه، وكتحافظوا على المائده ديالكم من الاتساخ هكا ومن الدهون ومن اي حاجه كنتو باغيين تقدموها. الا وكتستعنوا كتفرشوا دائما، كتفرشوا هاد الجلده هذه فاش كتساليو راها سهله في التنظيف. كنتمنى بالفعل هاد الفكره هذه انها تفيدكم، والاهم ان كلشي كيتبت. يعني الكيسان حتى حاجه ما كتزلق لكم. يعني اي صحن اي حاجه حطيتوها كتبقى ثابته. كنتمنى بالفعل هاد الفكره الاولى في تقديم الاكل انها تنال الاعجاب ديالكم وتعودكم. بالنسبه اللي هكا اللي ما ديرش القلع هكا المائده ولا اي حاجه راها جيده. وغندوزو الفكره المواليه. غندوزو الاستعمال الموالي فاش ممكن تفيدنا هاد الجليده هادي. ممكن انه نستخدموهم في تقديم الشاي هكا، بالاخص الا كان عندنا شي بلاطو ديال البلاستيك بحال هذا كما كتلاحظوا معايا، اولا مثلا الا كان عندنا شي بلاطو مخدوش وبغينا الوجه ديالو انه ما يبانش اولا كيزلق، يعني باش نتفاداو داك الانزلاق ديال الكؤوس وان الكيسان ما يزلقوش معنا. هاد الجلده هادي راه كتثبت الكؤوس بهذا الشكل هذا. كنتمنى هاد الفكره هادي البسيطه كذلك انها تنال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منها في تقديم الشاي هكا وفي تغليف هاد البلاطويات هادو. وغادي ندوزو للفكره المواليه. باش ممكن نستخدموهم كذلك بالنسبه لهاد الشبيكات ديال الخبز اللي ما كيكونش عندهم هذاك الثوب لتحت. يعني اي حاجه حطيناها ديال الخبز كطيح لينا البلبوله منهم، كطيح لينا النخاله. ممكن انكم تجيبوا هاد الجليدات هادو وتلبسوها لهاد الشبكه بهذا الشكل هذا. وكما كتشوفوا معايا يعني فاش كنوضعوا الخبز فوق هاد الجلده هذه بهذا الشكل هذا، كما كتلاحظوا يعني كاع ديك السميده كتهبط لينا غير فوق منها. يعني كنحافظوا كنحميو المكان اللي كنحطوا فيه هاد الشبكه هذه. تنتمنى هاد الفكره كذلك تفيدكم في تقديم الخبز. وغندوزو للفكره المواليه. وغندوزو للاستعمال الموالي فاش ممكن كذلك غنستعملوها بالنسبه للبلاكارات، بالاخص البلاكارات ديال البلاستيك هكا اللي كيكونوا واضعين فيهم الاواني اولا حتى ديال الخشب، باش انكم تفاداو كاع نهائيا ان الاواني ديالكم تزلق لكم. بالاخص الا كانوا البلاكارات ديال ولا المجوره ديال البلاستيك، ما عليكم الا تفرشوا لهم هاد الجليدات هادو وراه كيبقاو الاواني ديالكم. يعني واخا كتجروا البلاكار اولا كتردوا تردوا يعني ما كيطيحوش نهائيا، والكؤوس ديالكم ما كيتهرسوش، وكذلك تيبقاو نظاف. يعني هاد الجلده هذه غير كتمسحوها وكترتبوا عليها الاواني ديالكم، يعني تيبقاو الاواني ديالكم منظمين بواحد الطريقه جد رائعه. وكذلك تتحافظوا حتى على البلاكار ديالكم الا كان من الخشب كتحميوه هكا وكتحافظوا عليه كذلك. كنتمنى هاد الفكره هذه انها تفيدكم. وندوزو للفكره المواليه. ندوزو للفكره المواليه. بالنسبه كما كتشوفوا معايا ممكن انكم تستغلوها في البلاكار ديال الملابس، انكم تاخذوا هاد الجلده هذه كما كتشوفوا معايا وتفرشوها فوق البلاكار مباشره وتوضعوا عليها الملابس ديالكم. بالنسبه اول شيء انكم كتحميو الملابس ديالكم هكا من الا كانت عندكم شي رائحه في الخشب او هكا من البروده او من اي حاجه، يعني كتحميوهم ما كتكون فيهم حتى شي رائحه. كتفرشوا هاد الجليدات وكديروا الملابس ديالكم او الفوط ديالكم المهم في اي بلاكار اللي نتوما كتنظموا فيه سواء صغير او كبير، راه كتستغلوهم بواحد الطريقه رائعه. كنتمنى هاد الفكره تفيدكم. وندوزو للفكره المواليه. وفاش ممكن كذلك نستغلوها بالنسبه للبلاكارات ديال الحمام. يعني ممكن تنظموا الفوط ديالكم في الحمام بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. البلاكارات بالاخص البلاكارات ديال البلاستيك اولا ديال الا كان عندكم شي بلاكار ديال الخشب خفتوا عليه من الماء، ما عليكم الا تفرشوا هاد الجليدات هادو راهم رائعين وغادي ينظموا لكم يعني حتى الاغراض ديال الحمام الا بغيتو تنظموهم كينظموهم بواحد الطريقه جد رائعه. وكتفاداو حتى الانزلاق. يعني الدور ديال هاد الجلده هذه انها كتنظم بواحد الطريقه رائعه وكذلك كتحمي الاشياء من الانزلاق. كنتمنى هاد الفكره هذه انها تفيدكم. وغندوزو الفكره المواليه. وغندوزو الاستعمال الموالي فاش ممكن نستخدموها كذلك. ممكن نستخدموا هاد الجلده هذه هكا نستغلوها بالنسبه للمكان اللي كنوضعوا فيه اللي
كنلقاو المكان مثلا البلاكار ديال الخشب اولا في الحمام اولا اي حاجه وضعنا فيه هاد الزيوت ديالنا وداكشي، كنلقاو المكان يعني فيه دهون. اي مكان اللي كنوضعوا فيه هكا الزيوت اولا اي حاجه ديالنا اللي كنخافوا انها توسخ لينا البلاكار مثلا ديال الخشب اولا اي مكان عندنا ديال الخشب، ممكن انكم تفرشوها عليها الزيوت ديالكم وداكشي اللي كتستعملوا يعني بكل امان. وفاش يعني كتبغيو تمسحوها راه التنظيف ديالها تيكون ساهل، وتتحافظوا على الاماكن اللي كتوضعوا فيها الزيوت يعني، وكيبقى عندكم مكان نظيف. ممكن تستغلوها في الحمام او ممكن تستغلوها في الغرفه ديال النوم. كنتمنى هذه الفكره تفيدكم، وندوزو للفكره المواليه. وغندوزو للاستعمال الموالي اننا ممكن نفرشوا هاد الجلده هذه تحت البلاكار ديالنا في اي مكان اللي كنوضعوا فيه الزيوت والعسل واي حاجه. كنجيبوا تنجيبوا هاد الجلده هذه وكنفرشوها الا عندنا البلاكار ديال الخشب اولا عندنا اي مكان اللي كنوضعوا فيه هكا الزيوت، اولا بغينا نوضعوه في شي شبكه، ممكن ان ديك الشبكه نفرشوا فيها هاد الجلده هذه. راها كتحافظ لنا على المكان يعني، وكيبقى المكان نظيف، وكذلك اي حاجه وضعناها فيها كتبقى ثابته لينا. كنتمنى كذلك هاد الفكره هذه انها تفيدكم وتستغلوها في المطبخ. غادي تنظم لكم هكا المواد الغذائيه ديالكم بواحد الطريقه رائعه. كنتمنى تستافدوا منها. وندوزو للفكره المواليه. وغندوزو للاستعمال الموالي فاش ممكن تفيدنا هاد الجلده هذه بالنسبه الى بغينا نعجنو. كما كتشوفوا معايا بالنسبه حتى للدقيق يعني الا طاح لينا شي دقيق هكا ولا يعني ما كتوسخش لينا الارضيه، وكذلك تتبقى القصريه ثابته. كنعجنو وكنخبزو بكل امان يعني طريقه رائعه كذلك. ممكن اننا نستغلوها لهاد الغرض هذا. كنتمنى تستافدوا منها. وندوزو للاستعمال الموالي فاش ممكن نستخدموها كذلك بالنسبه للتفادي خدوش الاواني. كما كتلاحظوا يعني الا وضعنا انيه مع انيه كنحصلوا على داك المشكل ديال انها كنخافوا انها تخدش لينا. احسن وافضل طريقه انكم تجيبوا الاواني اللي عندكم بهذا الشكل هذا، كتوضعوا الانيه الاولى وكتوضعوا هاد الجلده بهذه الطريقه هذه. تتوضعوا هاد الجلده بهذه الطريقه هذه وكتوضعوا فيها هاد الانيه هذه، وكتعاودوا انكم تقلبوا وكديروا الانيه اخرى بهذا الشكل هذا، وكتستمروا تنهيو جميع الاواني اللي عندكم بهذا الشكل هذا. كتمشيو بهذه الطريقه هذه يعني كتحميو وكتحافظوا على الاواني ديالكم بهذه الطريقه. نهائيا ما كتخافوش من انهم يتخدشوا لكم. كنتمنى هذا الاستعمال كذلك يفيدكم وتنظموا الاواني ديالكم بهذا الشكل هذا وتفادوا الخدوش. وغندوزو للاستعمال الموالي. وغندوزو للاستعمال الموالي فاش ممكن تفيدنا هاد الجلده هذه بالنسبه للثلاجه، بالاخص الرفوف اللي كيكونوا عندنا ديال الزجاج وكنبغيو نوضعوا فيهم شي حاجه ديال الزجاج بهذا الشكل هذا يعني كنخافوا عليهم. ما عليكم الا تفرشوا هاد الجلده هذه بالاخص كما قلت لكم الرفوف اللي كيزلقوا لكم، راها غادي تفيدكم وغادي تنظم لكم الاشياء ديالكم بكل سهوله. وغادي تتفاداو الانزلاق في الثلاجه وتتفاداو كذلك ان الرفوف ديالكم كيتوسخوا لكم بسرعه. هذه غتحميهم لكم من الاتساخ، وكذلك انها غتحميهم لكم بالاخص الا كانوا هما من الزجاج وكتحطوا اي حاجه ديال الزجاج كتخافوا تكسر. كنتمنى هذه الفكره تفيدكم. وهنا كيكون الفيديو ديالنا سالا، وكنتمنى هذه الحصه تكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، تكونوا استفدتوا ولو بالقليل ولو فكره وحده انها تنال الاعجاب ديالكم. كنشكركم بزاف على المشاهده. ما تنساونيش بلي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والحباب ديالكم باش فائده سام. والى حصه قادمه ان شاء الله مع وصفه جديده او نصيحه جديده مع خديجه، وشكرا على المتابعه.